اليوم غادي ندويو على واحد المشروع اللي ماشي عادي، مشروع صناعي ضخم ممكن يبدل بزاف ديال الحوايج في المغرب. كنتكلموا على دخول المغرب رسميا لعالم المعادن الاستراتيجية. هاد المعادن اللي دايره عليها حرب تكنولوجيا كبيرة بين القوى العظمى. وهذا الرقم كيوضح حجم المشروع اللي كنتكلموا عليه، 8 ديال المليار درهم. هذا هو حجم الاستثمار اللي غادي يدار في المصنع الجديد ديال مادة البوليسيليكون في مدينة طنطان. استثمار هائل كيبين لنا شحال هذا المشروع مهم واستراتيجي. يلا بينا نشوف القصة كاملة من جميع الجوانب. أول حاجة هنشوف تفاصيل هذا المشروع الضخم في طنطان. من بعد هنفهم عليش هذه المادة بالذات استراتيجية وعليها كل هذا الصداع. ثالثا هندخل لقلب الصناعة ونشوف كيف حجر عادية كتولي مادة عندها قيمة خيالية. وفي الأخير هنشوف شنو يعني هادشي بالنسبة للمغرب ومكانته في السوق العالمي. إذن نبداو من الأول. كنتكلموا على أول مصنع من نوعه في المغرب، المشروع ديال شركة سونديال اللي هي فرع ديال جي بي ام هولدينغ. والمصنع غادي يكون في مدينة طنطان، والتوقعات كتقول أن الإنتاج غادي يبدأ في العام 2029. هاد المصنع ماشي أي مصنع، شوفوا معايا الأرقام. الطاقة الإنتاجية ديالو غتوصل 30 ألف طن كل عام، ولكن النقطة الأهم هي درجة النقاوة. أكثر من 99.9999999%. هذه درجة نقاوة خيالية. وهذه المادة النقية بزاف هي الأساس ديال جوج ديال الصناعات اللي كتحكم في المستقبل: الرقائق الإلكترونية اللي هي العقل ديال أي جهاز ذكي، والألواح الشمسية اللي هي أساس طاقة نظيفة. مزيان. دابا السؤال هو، علاش هاد المادة دايرة هاد الضجة كاملة؟ شنو السر ديالها؟ الجواب بسيط ومعقد في نفس الوقت. البوليسيليكون كاين في القلب ديال واحد الحرب تكنولوجيا عالمية، واللاعبين الكبار فيها هما الولايات المتحدة والصين. هاد الصورة كتوضح كل شيء بلا كثرة الحضرة. الصين بوحدها شادة أكثر من 90% ديال السوق العالمي ديال البوليسيليكون، يعني العالم كامل تقريبا معتمد عليها في هاد المادة. هادشي كيخليها ورقة ضغط استراتيجية خطيرة. وهنا فين كاينه العقدة. تخيلوها بحال شي لعبة الشطرنج. أمريكا عندها التكنولوجيا المتقدمة، يعني هي اللي كتعرف تصاوب الرقائق الإلكترونية المعقدة، ولكن خاصها المواد الأولية باش تصاوبها. ومن جهة أخرى الصين عندها المواد الأولية بحال البوليسيليكون، ولكن مازال كتحاول توصل للمستوى التكنولوجي ديال أمريكا. إذن كل طرف محتاج للآخر، ولكن في نفس الوقت كيتصارعوا على السيطرة. والأهم من هادشي كامل هو أنها السوق غادي وكيكبر بواحد السرعة جنونية. شوفوا معايا، من المتوقع أن القيمة ديالو تقريبا غادي تضاعف في 5 سنوات، وغادي تقفز من حوالي 14.5 مليار دولار لقرابة 27 مليار دولار. هذه فرصة ديال الذهب لأي لاعب جديد باغي يدخل السوق. دابا أجي نشوفوا السحر ديال الصناعة. كيفاش ممكن نحولوا حجرة عادية ديال الكوارتز كنلقاوها في الطبيعة لمادة استراتيجية فائقة النقاوة والقيمة؟ العملية كتبان معقدة، ولكن النتيجة ديالها مدهشة. هذا الجدول كيورينا القصة ديال القيمة المضافة. كنطلقوا من سيليسيوم خام اللي الثمن ديالو حوالي 49 دولار للطن، ولكن ملي كيتنقى وكيولي سيليسيوم عالي النقاوة القيمة ديالو كتقفز ل 1300 دولار. والخطوة الأخيرة ملي كيتحول البوليسيليكون فائق النقاوة القيمة كتنفجر وكتوصل 6500 دولار للطن، يعني في الآخر القيمة كتضرب في أكثر من 130 مرة. العملية الأكثر شهرة سميتها طريقة سيمنز. بلا ما ندخل في التفاصيل الكيميائية المعقدة، الفكرة هي أن السيليكون الخام كيطحن من بعد كيتفاعل مع مواد أخرى باش يتحول لغاز. هذا الغاز كيدخل لواحد المفاعل وكيتسخن لدرجة حرارة عالية بزاف، حوالي 1015 درجة مئوية. وبهذه الحرارة السيليكون النقي كيبدأ يترسب ويتجمع على شكل قضبان نقية. إذن من بعد ما فهمنا أهمية هاد المادة والصعوبة ديال الإنتاج ديالها، السؤال الكبير هو وعلاش المغرب بالضبط؟ شنو هي نقاط القوة اللي عند المغرب واللي خلاته يكون المكان المثالي لهذا المشروع الاستراتيجي؟ كاينين بزاف ديال الأسباب. أولاً المادة الأولية اللي هي حجر الكوارتز، كاينه بكثرة في منطقة كليميم ودنون، يعني قريبة من المصنع في طنطان. ثانياً إمكانية الإنتاج الخضر، يعني استعمال مياه البحر اللي تحلات والطاقات المتجددة اللي المغرب رائد فيها، وهذا الشيء مهم بزاف حيث هذه الصناعة كتستهلك طاقة كثيرة. وأخيراً الموقع الجغرافي، المغرب قريب بزاف من السوق الأوروبية الكبيرة. والدليل على أن هذا الشيء ماشي غير هدرة هو الدعم الدولي اللي خداه المشروع. مؤسسة تمويل التنمية الدولية الأمريكية أعطت تمويل أولي ديال 4.77 مليون دولار، وهذه الفلوس تعطات غير باش تدار دراسات التطوير والجدوى.
هذا ميساج واضح بأن الولايات المتحدة كتشوف في المغرب شريك استراتيجي في هذا المجال وكحل باش تنوع المصادر ديالها بعيد على الصين. وهذا المشروع ديال بوليسيليكون راه ماشي بوحده، هو جزء من واحد الاستراتيجية وطنية كبيرة. الهدف ديالها هو تثمين الثروات المعدنية ديال البلاد. كيف ما كنشوفوا كاينين مشاريع أخرى كبيرة في معادن استراتيجية أخرى بحال النحاس، الفلورين، الجرافيت، الليثيوم وحتى الكوبالت. والهدف الكبير من هذه الاستراتيجية كاملة هو تحقيق واحد الحلم قديم، أننا نسد الفجوة بين استخراج المواد الأولية من المناجم وبين الصناعة اللي كتحولها المنتجات عندها قيمة مضافة عالية. يعني بدل ما نبقاو نصدروا الحجر خام بثمن رخيص، نوليو نصنعوها هنا ونخلقوا الثروة وفرص شغل داخل البلاد. وهنا فين كيبقى السؤال الكبير مطروح للمستقبل. بهذه الخطوات الجريئة وهذه الاستثمارات الضخمة في المعادن الاستراتيجية، واش المغرب بالصح غادي في طريقه الصحيح باش يضمن السيادة الصناعية ديالو ويولي لاعب أساسي في السلاسل ديال القيمة العالمية الجديدة؟ الجواب غادي نشوفوه في السنوات الجاية.